فطيرة البطاطا بالمقلاية بحشوة اللحمة المفرومة من الأكلات اللي كتير بحبها وكتير بحب أعملها. نكهة لذيذة وطريقة سهلة وسريعة. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بدنا نسلق 5 حبات من البطاطا، منملحهم ومنضيف عليهم مي. حبات البطاطا كاملين ومش مقطعين حتى ما يفتلن كمية مي كبيرة. منحطن على النار لحتى يستووا بشكل كامل. بهيدا الوقت منحضر حشوة اللحمة المفرومة. بالمقلاية منحط شوية زبدة مندوبة ومنضيف عليها بصلة مفرومة ناعم. منقلي البصل لحتى يدبل ويتحمر. بعدين منضيف عليهم 300 جرام من اللحمة المفرومة. النار بدها تكون قوية حتى اللحمة ما تكب كتير مي، وبدنا نقلي اللحمة لحتى تستوي بالكامل. آخر شي منملح حسب الرغبة ومنضيف ملعقة صغيرة 7 بهارات، فيكن تستخدموا نوع تاني من البهار إذا ما متوفر عندكم. وهلّا منضيف ملعقة كبيرة مليانة معجون الطماطم بالإضافة لربع كوب من المي. منخلط المكونات كلها مع بعضها. وهيك الحشوة صارت جاهزة، منحطها على جنب ونبلش نعمل عجينة البطاطا. البطاطا انسلقت بشكل كامل وصارت الشوكة عم تفوت فيها برياحة. منرفعها من المي ومنبلش نقطعها قبل ما نهرسها حتى نسهل علينا الهرس. نهرسها بشكل كامل تا ما يكون عنا أي قطع كبيرة جواتها. منملح شوي حسب الرغبة، وبدنا نضيف عليهم كوب لكوب ونصف من الطحين. الكمية ما منضيفها كلياتها دفعة واحدة، منضيفها بالتدريج لأنه كل نوع عن نوع بطاطا بيفرق. نمسح إيدينا مسحة زيت ومنبلش نشتغل فيها. منخلي كمية جنبنا من الزيت تتراوح بين ربع كوب لنصف كوب حسب قديش حنحتاج، بس الزيت كتير بيسهل علينا الشغل. هلأ ضفت كل كمية الطحين اللي عندي. بدنا نضلنا عم نخلط بإيدينا حتى نحسها صارت بقوام العجينة. ومنضيف زيت على إيدينا بهيدا الشكل ومنحاول نمرق على العجينة. الزيت بيخليها لينة أكتر وتنخلط مع بعضها بسهولة أكتر. بعجن تقريبا شي دقيقتين 3 بيصير عنا هيدا القوام، قوام كتير حلو وكتير ناعم ولين. هالعجينة كتير أنا بحبها بالمطبخ لأنه قد ما تشدوا عليها بعدين بالنار ما بتنشف، بتضلها طرية قد ما انحطت على النار. عن جد رائعة جدا. كتير بنصحكم تجربوها وتشوفوا قديش بتطلع طعمتها لذيذة وقديش بتكون طرية من جوا. هلأ قسمت كمية العجينة لنصين، وبالمقلاية حطيت شوية زيت وشوية زبدة. الزبدة كرمال تعطينا لون للعجينة أحلى، يعني تتحمر بشكل أفضل. منمدها بهيدا الشكل وإيدينا بدهم يكونوا ممسوحين بالزيت حتى تنمد بسهولة. وفوقها منحط حشوة اللحمة المفرومة. شفتوا كيف انمدت معنا بسهولة وما عزبتنا أبدا. عجينة كتير لينة وكتير خفيفة وطرية، كتير حتنبسطوا فيها إن شاء الله. هلأ للوجه اللي من فوق، نص الكمية التانية من العجينة منمده على صحن وبعدين منحطه من فوق، هيك بيكون تسهل علينا المد وما منتعذب. بأي لحظة بتحسوا إنه العجينة عم تلزق معكن شوي، بتصيروا بتمسحوا الصحن اللي عم تمدوا عليه بشوية زيت أو بتمسحوا إيديكم بالزيت. الزيت بيجنبكن أي تلزيق للعجينة. بس انتو اذا ضفتوا كمية الطحين المطلوبة ما بتعذبكن ابدا. يعني شايفين كيف عم بشتغل فيها، كتير سهلة وبتنمد معنا بسهولة وما بتعذب ابدا. منطبق الجوانب على بعضهم ومنحاول نضغط بايدينا لنتأكد انها توزعت بالتساوي. منحطها على نار هادية ومنغطي عليها لمدة 15 دقيقة حتى تتحمر من تحت ويبينوا علينا الجوانب انهم اخدوا لون. وبعد ما تتحمر من تحت بدنا نقلبها ونرجع نحمرها على الوجه التاني، ونتأكد انه من فوق صار ناشف عنا حتى ينقلب بسهولة وما يعذبنا. أهم خطوة هون، الصحن اللي بدكم تقلبوا عليه خلوا عليه مسحة زيت نباتي حتى دغري تنزل معكم العجينة وما تعذبكن وتلزق بالصحن. هلأ منرجع منحطها على النار، وفيكن على الوجه تحطوا هيك شرايح جبن، كتير بيعطونا شكل حلو، بيعطونا نكهة لذيذة كمان. وحط كمان قطع من البندورة. هيك تقديم بيخلي شكلها أحلى وبيخلي كمان طعمتها أطيب. ورشة أوريغانو على الوجه اختيارية. منغطي عليها ونتركها على نار هادية تقريبا 10 دقايق وبتصير جاهزة للتقديم. وهيك أكلتنا صارت جاهزة، كتير طيبة وكتير لذيذة. أنا كتير كتير بحب هيدي العجينة وبحب الأكلات اللي بتنعمل فيها. ما بتتخيلوا هالعجينة قد بتلبق مع اللحمة المفرومة ومع هيدي الحشوة اللي عملناها بهالنكهة. الحلو فيها لهيدي الفطيرة ما بتعذب انكم تقطعوها، بتقطعوها بسهولة، بتتاكل معكم بسهولة، ماسكة على بعضها وبنفس الوقت طرية ومنا ناشفة أبدا أبدا.
الحلو بهيدي العجينة لأنه فيها بطاطا مسلوقة فبتحسوا إنها بتضلها طرية من جوا، حتى عندها من جوا قوام كريمي، يعني بتحسوا العجينة كأنها هيك طرية ولينة من جوا. قوام كتير حلو، بس تجربوا حتعرفوا شو قصدي. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. صحتين وهنا.